السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخكم مطبخ دوريا كويزين. اليوم حبيت ندير لكم كيكو شوكولا ولا غاتو شوكولا بمقادير موجوده في البيت. واش عندنا هنايا؟ عندنا كيلة حليب، كيلة زيت، كيلة بيض. حنا الكيل تاعنا هنايا في 2 حبات بيض، صافي كيلت نفس الكيل. كيلة سكر، 2 ملاعق كبار كاكاو معمرين، انا كيلت بهذه الملعقه. عندنا اغوم شوكولا اللي ما عندوش يستغنى عليه، وعندنا علبه شوكولا نوار ماكسون هذه، واللي ما عندوش يستغنى عليها ثاني، ولكن من الاحسن تستعملوها، ولكن اللي ما عندوش معليش ينحيها، حنا نستعملوا نصف العلبه برك. فوالا. عندنا كيلو سكر، وعندنا لا لوفير وحده 10 غرام، وعندنا سكر فاني ثاني كيس واحد، واللي ما عندوش يدير لا فاني. وعندنا الفرينه ثاني نديروها على حسب الحاجه. واش نديرو كمرحله اولى؟ نجيبو اون كاسرول هكذا، نديرو فيها الزيت تاعنا، نزيدو الحليب، نزيدو كيلو سكر، نزيدو بودرة الكاكاو ملعقتين كبيرتين، نزيدو السكر فاني، نزيدو نكهة الشوكولا، اغوم شوكولا ولا عطر الشوكولا، مقدار ملعقة صغيرة معمرة، ونزيدو نصف علبة الماكسون اللي فيها 200 غرام. انا هنا استعملت شوكولا نوار، واللي يحب يستعمل شوكولا الحليب واش عندكم في الدار تستعملوها. حنا المهم نسحقوا 100 غرام من الشوكولا. نقطعها هكا الى قطع، ما نخليهاش هكا كامله باش تذوب فاسيلمون. فوالا، نحطها فوق النار حتى تذوب الشوكولا تاعنا، ما نخليهاش تغلي. هنا كما راكم تشوفوا حطيت الخليط تاعنا فوق النار، ونقعد نخلط فيه حتى تذوب هذه الشوكولا. بالنسبه لمحبي ذوق القهوه يقدر يدير ملعقه كبيره قهوه سريعه الذوبان، نسكافيه اللي معروفه عندنا. فوالا، كما قلت لكم ما نخلوهاش تغلي، جوست يذوب لو شوكولا هذاك، نحوها صافي نحوها دافيه ماشي حتى توصل لدرجه الغليان. فوالا، الخليط تاعنا جوست ذاب لو شوكولا نحيتو، ما خليتوش باش يغلي. فوالا، هو دوك راه دافي. نجيب اناء هكذا ريسيبيون نديرو لداخل، ونخلي منه كميه هكا قليله. فوالا، انا خليت هاد الكميه خاص كيله، تخلي كيله قيس الكيله اللي كيلنا بها من هاد الخليط هكذا. فوالا، حنا هكذا رانا درنا قيس كيله. خلينا مقدار كيله من الكيل اللي كيلنا به. هذا نخليه بجنب هكا. نعاود نرجع الخليط تاعي، نجيب لو باتور هكذا، ندير البيض تاعنا لداخل، ونبدا نخفق الخليط هذا. هنا بعد ما خفقت الخليط تاعنا واش ندير لا لوفير، كيس الخميره الكيميائيه اللي قلنا مقدار 10 غرام هكا. نزيد الفرينه، نخلطهم بيان.
نضيف شويه فرينه. حنا مقدار الفرينه اللي درناها هنايا بقاسك مقدار 4 ملاعق معمرين كبار. نزيد نخلط هكذا بيان. القوام تاع الخليط تاعنا ما يجيش بزاف ثقيل وما يجيش بزاف خفيف. فوالا هاوليك قوام الكاطو تاعنا، ما يجي خفيف ما يجي ثقيل. وما تنسوش ثاني رشه الملح اللي عندها دور فعال في لي كاطو هذو اللي احنا غالبا ما ننساوها. انا زدت له رشه الملح. فوالا هذا هو قوام الكاطو تاعنا. نجيب ان مول هكذا اللي يروح في الفرن كما قلت لكم، درت له الزبده ورشيته بالفرينه. نتوما تحبوا ديروا الزيت ديروا الزيت معليش. دوك نفرغ الخليط تاعي لداخل. هذا الكيكه يجي الذوق تاعها رائع بالشوكولا نوار اللي درناها. كما قلت لكم اللي يحب يزيد نكهه القهوه فيها يزيد، اللي يحب القهوه لمحبي القهوه. نمشيها هكذا بيان ونديرها في الفرن على 180 درجه مده 20 إلى 25 دقيقه. فوالا الكيكه تاعنا راهي طابت بواسطه فرشات هكذا. نشوفوها بلي طابت ما تلصقش في الفرشات معناتها طابت. انا حندير هنا مرحله اختياريه. عندي شويه شربات كانت في الثلاجه حنسقيها بها باش ما تجينيش ناشفه لداخل. واللي ما حبش يسقيها ما يسقيهاش. انا حبيت نسقيها شويه باش تجيني مشربه بيان داخل. بالنسبه للشربات هذه انا كانت في الثلاجه بقات لي موصفه درتها ديجا من قبل. واللي يحب يدي الوصفه تاع الشربات نعطيها لكم ماشي مشكل. فيها 2 كيلات ماء وكيلة سكر. تخلوها حتى توصل درجه الغليان. كي توصل درجه الغليان نخلوها تغلي ربع ساعه ونحوها نخلوها تبرد. فوالا وإلا حبيت نحضر لكم الوصفه في القناه نحضرها لكم يا با بروبليم. فوالا هذه نخليها بجنب هكذا تبرد شويه. نجيبوا ان بول هكا نفرغوا فيه الخليط اللي خليناه. اللي نحيناه من لاباط تاع الكيكه تاعنا. هذا هذا الكيله اللي كان فيها لو شوكولا تاعنا واش نديرو نكيلو الكاوكاو. كاوكاو محمر وملحي. فوالا هنايا عندنا كيلة كاوكاو نديروها لداخل. هذو هما مقادير الكلاصاج اللي نديروه من الفوق. هذا الكلاصاج نعيطولو كلاصاج الفيريرو روشي. كما تعرفوا شوكولا الفيريرو فيها البندق من الفوق. وحنايا على حسب الامكانيات كل واحد اللي عنده بندق ولوز ولا يدير بندق ولوز. انا حبيت نديرها بطريقه اقتصاديه درت لها الكاوكاو. فوالا صافي دير كو هنايا الكيل اللي نحيناه من العجينه نزيدوا له كيلة كاوكاو. هكذا نفرغوه فوق الكيكه تاعنا. نتوما خلوها حتى تبرد. فوالا ونمشوه هكذا بيان. انا راهي دافيه مازال ما بردتش مليح. هكذا ونديرها في الثلاجه باش تجمد لي الشوكولا هذه. هكذا نكونوا تحصلنا على كيكه الفيريرو روشي اللي المذاق تاعها فريمون رائع. درناها بالشوكولا نوار. وقلت لكم اللي يحب يدير قهوه سريعه الذوبان يزيد يديرها. بالنسبه للشوكولا اللي درناها في العجينه انا نفضل تديروها واللي ما عندوش معليش يستغنى عليها. ولكن من الاحسن ديروها ماشي غاليه بزاف. الشوكولا هذيك دير 6000 صافي 60 دينار.
هكذا دوك نخليها تبرد تماما ونقطعها ونوريها لكم ان شاء الله. فوالا الكيكه تاعنا خليتها في الثلاجه بردت، نقطع لكم منها قطعه. بالنسبه للمول تقدروا ديروا اي مول اي شكل عندكم، ماشي لازم ديروا الشكل دائري هذا. زوج حبات بيض، انا درنا كيكه للقهوه ولا للسهره. فوالا هاي ليك، هاوليك القهوه نتاعها. شوفوا انا زدت شربتها، واللي ما يحبش يشربها يقدر يخليها كيما درناها ما يشربهاش. فوالا هذه هي الكيكه تاعنا لنهار اليوم، كيكه الفيريرو روشي. فوالا ان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتفرحوا بها العائله تاعكم. هكذا نتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله. الى اللقاء.